والإكرام يا قوي يا عزيز، نسألك أن تنصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم اجمع قلوبهم، اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن الصهاينة المعتدين قد بغوا وطغوا وأسرفوا في الطغيان، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزون. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم عبرة للمعتبرين. اللهم أنزل عليهم عذابك ورجزك إله الحق. اللهم أدل عليهم نوائر السوء. اللهم لا ترفع لهم في الأرض راية، اللهم لا ترفع لهم في الأرض راية، واجعلهم لغيرهم عبرة وآية. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، وقلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. اللهم هذا الدعاء، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.